في حياتنا اليومية نواجه أشياء كثيرة، قرارات، أهداف، أحلام وحتى صراعات. لكن هناك جانب لا نلاحظه دائما، إنه الفراغ، ذلك الحيز الذي لا يرى ولا يسمع لكنه حاضر في كل شيء. فهل فكرت يوما يا صديقي في هذا الفراغ؟ تلك المساحة بين السطور، بين الأوقات وبين الأفكار. نحن نميل إلى النظر إليه كنقص، كشيء يجب أن نملأه سريعا. لكن ماذا لو كان هذا الفراغ هو سر القيمة؟ تخيل معي لوهلة كوبا من الماء. هل يكمن جماله في شكله الخارجي فقط؟ بالطبع لا، القيمة الحقيقية تكمن في الفراغ داخله، الفراغ الذي يتيح للماء أن يتواجد، فبدونه يصبح الكوب مجرد قطعة صلبة لا معنى لها. يقولون أنه كان هنالك في مكان بعيد صانع فخار قديم يعيش في قرية نائية، كان يصنع أواني تباع بسعر مرتفع، لكن الناس لم يفهموا السبب. فجاءه أحدهم يسأل: لماذا أوانيك أغلى من غيرها فشكلها يبدو عاديا؟ أجاب الصانع مبتسما: القيمة ليست في الطين بل في الفراغ، ذلك الفراغ هو الذي يجعلها تستخدم. وإذا تأملنا في هذه القصة جيدا وتأملنا في حياتنا نحن، سنجدها مليئة بالفراغات، فراغات بين الأحلام وتحقيقها، وبين الكلمات في حواراتنا، وبين لحظات الفرح والحزن. لكن هذه الفراغات ليست عشوائية، إنها مساحات للتأمل ولإعادة ترتيب أفكارنا. إذ يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. فأحيانا نجد آيات الله في الفراغات، في تلك اللحظات التي نظن فيها أن كل شيء قد توقف، نكتشف أنها كانت فرصة لنرى الأمور من منظور جديد. لنأخذ الموسيقى كمثال، فلو لم يكن هنالك فراغات بين النوتات هل كانت ستصبح جميلة؟ الفراغات هي التي تعطيها الإيقاع وتمنحها الروح. حتى في حياتنا الفراغات تحمل قيمة، عندما نفقد شيئا نشعر بالفراغ، لكن هذا الفراغ يحمل رسالة أنك قوي بما يكفي لتعيد بناء نفسك. فإذا شعرت يوما بفراغ في حياتك لا تملأه بعشوائية، لا تحاول التخلص منه بسرعة، بدلا من ذلك اسأل نفسك: ماذا يمكن أن يعلمني هذا الفراغ؟ كيف يمكن أن يعيد تشكيلي؟ وفي النهاية الفراغات يا صديقي ليست نقصا بل دعوة لنفهم أنفسنا، لنجد قيمة في البساطة، ولنكتشف جمالا لم نكن نراه من قبل. لذلك في المرة القادمة التي تواجه فيها فراغا لا تخف منه بل احتضن. في الفراغ مجال لكل حرف، وبالصمت يسمو الصدى في اللطف. الأشجار ترفع في الفضاء غصونها، والأرض تحتضن جذور أمانيها. فارسم في صمتك أجمل لحن يزين طرق الحلم في كل زمن. الريح تغني للفراغ قصيدة، ترسم بالصمت ألف عبارة جميلة. فكل فراغ يحمل معنى خفية، ويحتضن فيه المجد جليا. في غياب الضوء تزهو النجوم، وفي غياب الكلام يسطح الحلم. وما الحياة إلا بين شعاع وظل،